كل يوم ولوحدها تقاوم السيدة الفاضلة فاطمة بن رحال بنضال مستمر لتؤكد وفاءها لنهج أسلافها في الكفاح من أجل قوت يومها. لم ترحل ولم تستسلم مهما شكت ضنكا بدنياها ومهما قسى عليها الزمان وأشقاها. وبكفاحها وحيدة بعد رحيل رفيق دربها تعلل روحها بالآمال وتقاوم ضيق العيش على طريق لا تعتبره صعبا بل تعتبر الصعب هو الطريق. ايوا امي عشت السندجه والقطعيه والغولار راو باب ندار دارت يموت شنشلطني سكواسنايا ايوا قيم قاسم تشين تلفات السيميخت الدراج مشنو فاش عندي ظلمت نو فاش عند زمورت نو فاش شان المعيشة ناقصن شان المعيشة ناقصنا ممي هيا انتي الطعمايز يا ربي زكوا هو ايوا الدراج خرج وقت مشان الدوني اتمنى خرج خير ان شاء الله الرحمن موجانا الناس يتعاون معاك ني نايم شحال عند الراجل الرحمه الموجانا. من محيط قريتها بودال بأيت بوملال اجتزت فاطمة سعف الدم من عراجينها واحدة واحدة لتعالجها بعناية، فعليها تحضيره على شكل رزم قبل حلول يوم السوق. السيدة فاطمة ككثير من نشطاء هذه البلدة الحبلى بالطاقات مثلها في الثبات والمثابرة مثل نبتات هذا الهامش الصارم المعطاء. في أعماقها روح فتية تعيد ما أذبله الدهر من ربيع عمرها الستيني. ليس علم الخيران للوالدين وعني الفوش يمشى عند الله. أم البخت وأحوازها وبخيراتها وتراثها الطبيعي والثقافي وخصائص ساكنتها السوسيو اقتصادية من تلك البلاد الجنان التي يستحيل ألا تثمن هبات أديمها أو ألا تستثمر طاقاتها. بلاد محظوظة توجد فيها ألف فرصة للكسب والنجاح، لا يمكن إلا أن يحظى أهلها بمزاج المجتهدين وبروح المبتكرين المتلمسين الطريق نحو توفير حاجياتهم ونحو كسب رهان التنمية ببلداتهم. خلال هذا السفر الجديد سنركز عدساتنا على مناورات أيدي البختيين وهي تمارس فن الحياة. سنتقصى ما لديهم من مهارات وكيف يتكسبون اقتداء بمنهج حياة متوارث يضمن سلاسة العيش اعتماداً على ما يوفره مجالهم، واعتباراً لما يلبي حاجياتهم وذوق أهلهم السائرين على هدى موروثاتهم الطبيعية ومأثوراتهم عن كرام أسلافهم.
بمزرعة صغيرة بقرية توريرت أيت بوملال على بعد بضع كيلومترات شمال زاوية الشيخ، ذهبنا لزيارة حرفي لا زال يزاول بعشق دفين حرفة نكاد لا نصدق صمودها أمام طوافين الحداثة وطواحين زمن المكننة الجارفة لكل موروث قديم. المحاريث الخشبية التقليدية. في ورشته المفتوحة على بستانه المحاذي لمكان إقامته، يشتغل السيد باسو على حرفة ورثها وتسلمها بأمانة وتعهدها بصدق من أجداده قبل عشرات القرون. فهذه الأداة العريقة جزء من هذه البيئة، أداة زراعية رغم بساطتها، فهي لم تقلب تربة الأرض فحسب، بل لقد قلبت مجرى التاريخ البشري كذلك منذ اختراعها قبل 8000 سنة. هذا الحرفة هذه كاين الوالد ديال امي الله يرحمه، كان هو خدام هادشي بكري قبل ما نكونوا حنا كاع صنا حنا خدام هادشي، ولكني ما كانش زعما علمنا ولا شي حاجه، غير نشوفوا هذاك الشيء كيدير. ومن بعد زوي 87 كنت نسرح في الجبل، وهذا الشاقور معايا فين ما وصلت تنصاوب هادشي، مره تنخسرو مره تنقادو مره صافي تعلمت ليه، والحمد لله راه تناكلوا فيه الخبز، لا تناكلوا فيه الخبز وسميتو نخدموا مره الا كانت الخدمه ديال الفلاحه ولا داكشي تنمشيو ليها، ما كاينش تنمشيو نخدموا هادشي مطلوب تيطلبوه الناس. عايشت ولادي من هادشي الحمد لله، صافي واخا فيه تماره وكذا راه تنعيشوا منه الحمد لله. على ما تقدرش تخدم بشي عود زعما اللي مسموح به، ما فيه حتى شي مشكل. حنا ما عندناش العود اللي مسموح فيه، فينا هو بحال ديال الزيت ما تقدرش مثلا ولا هو ما صحيحش هو تيتهرس، يحرطوش به الناس ديال الزيت. ما كتعطيش شي رخصه من عند اش غادي نقول لك، ما تيعطيوناش، كيعطيوكمش. داكشي هو المشكل عندنا حنا فهادشي، هذا هو المشكل الوحيد. هو المشكل الوحيد، وما هادشي راه زوين ماشي خايب ولا شي حاجه، زوين فيه المعيشه زوينه. قضيه التراكتورات والآلات العصريه ما كاينه في سوش هاد الحرفه زعما؟ لا الحرفه عندنا حنا ديال سميتو ديال الجبل، كاين لا تراكتور لا والو كاينش، الناس تيحرطوا الجبال ماشي تيحرطوا الجبال والجنانات ديال الزيتون هذا الشيء ضروري. كاينين الاراضي اللي مازال كيتحرثوا. راه هذا الشيء هذا الشيء واخا يكون تراكتور، هذا الشيء راه ضروري منه، واخا تكون الارض مقاده. بالنسبه ديالنا حنا الشلوح ديالنا وكذا والجهه تاع زلال وكذا راه تنبيعو حتى المالينا زلال وتنوغا وكذا تيجيو تيديو ملعب، والحمد لله راه تناكلوا الخبز مع ولادنا وصافي، شي ما خاص شي ما صايط، الشيء هو اللي كاين. بسم الله. هذا كنديرو بحال هكا. دابا حاليا مازال غتستمر؟ انا راه مستمر فيه الحمد لله، راه ان شاء الله غادي نستمروا به حتى الا ما تنعياو بعدا، حتى الا ما قدرناش لا اله الا الله، لحقاش ما عندناش شي حرفه اخرى فين غادي نمشيو، صافي هذا الشيء. ولادك شي واحد من ولادك كتعلمهم هاد الحرفه؟ باقي صغير، عندي غير دري واحد والدريات. انا تقريبا من شهر 9 تندير هذا الشيء حتى شهر 3 كنخدم هذا الشيء. وفين كتبيع في الاسواق ولا؟ كنبيع في السوق، اللي بغى في الدوار تيجي تيشري، اللي ما بغاش راه كنبيع في السوق. كنبيع في السوق ديالنا حنا، ماشي شي سواق اخرين ديال التسعة، السوق ديالنا كنبيعو فيه. فين كاين السوق؟ زاوية الشيخ. بسم الله يا فردي والشريماسة والنغلو للي يبدي وكسرت مشوار. للوقوف على فضاءات التداول التجاري للبضائع وتصريف المنتجات المحلية لأم البخت، توجهنا صوب السوق الأسبوعي بالمدخل الجنوبي لزاوية الشيخ. إنه الملتقى الذي يحتضن المظهر الاقتصادي والاجتماعي لقبائل هذا المجال وجيرانهم.
ينعقد هذا السوق كل يوم أربعاء ليمكن المتسوقين من التزود بحاجياتهم الضرورية ومن تسويق منتجاتهم الفلاحية أو الصناعية التقليدية. بعيداً عن باعة الخضر والدواجن وتجار الملابس والأواني الصينية الصنع وشتى البضائع والمبيعات، تنتحي السيدة فاطمة بن رحال صحبة زميلاتها مكاناً قصياً. هذا السوق الأقرب البعيد عن سكناها فرصة ذهبية لصانعة حصير الدوم هذه وزميلاتها لتصريف منتوجهن ومادته الخام دون مضايقات. ربما سيكسبن ما يتزودن به من بعض حاجياتهن البسيطة. مثيلات فاطمة في قلة الإقبال على بضاعتهن من طرف جموع المتسوقين تتقاذفهن إكراهات الحرفة وسمسرات الوسطاء. السيد محمد حرشاني يكاد يكون وسيطهن الوحيد بين بعض أصحاب البازارات والمستهلكين من أماكن أخرى. هو أملهن الوحيد غالباً للفكاك من بضاعتهن وبأي ثمن يجنبهن العودة إلى بيوتهن خائبات دون التمكن من كسب دريهمات تكفيهن مؤونة أسبوع كامل في انتظار السوق القادم. التفت الخير يوجد ولا يزيد واجو يوعاو كاينه الحناش كاينه الشمس كاينه ما عندي واحد العين تنتعدى. مساتي التاسيت البهيمت ولا غير الحديد ركبوا في الظهر حتى لحق الشنطي وركب. التاويت كلشي لا سواق المنطقه لا غير شي مره لهنا صافي. إما تربح شوية ولا واجو ما يربح راه ما بغات تباعها. علاش ورا السغلميد بزاف؟ لا نغل ميكا صافي الخرج زين صافي وتعاود اول يا صافي لا يجعل بركه لا يجعل بركه زول الغرض دير الغرض سعيد لا يجعل بركه الناس يلا يا ميكا عفي يا تاس يحاول الزنزيد غير هاد الخير هذيك كلشي ما تسكرتات تحت سوري تسقمي ايه هاد السوق ندار ايوا ان شاء الله غادي يزرين مش كتحل الحرفه منين كنت صغيره تقريبا تندير هاد الحرفه بزاف شي 30 عام ولا 40 كاع. كودان دغيله انا عندي 60 دروك 60 انا عندي فاليميك اريد تربح ديميك شحال فاتو لي معيشه صافي معيشه هي ما بغات تباعها ما بغاوها الناس. لقد طال الانتظار بفاطمة دون تصريف بضاعتها وعليها أن تنهي الأمر وتقنع ببعض الدريهمات. السيدة فاطمة رضخت مضطرة لمساومة زبونها فباعت سلعتها 4 دراهم معدودات لا غير أفضل من لا شيء، وغادرت تاركة زميلاتها قابعات في مكانهن في انتظار مشتر قد يأتي أو لا يأتي. في ظل هذا الواقع غالباً ما يقتنعن في الآخر أن الأربح بالنسبة إليهن أن يقنعن بما قضت به ظروف السوق. شديت الراس اللي ثانا ما تباهم وخلاهم ليا وبقيت تنحش الزرع ونجاد الحصاير باش كبرتهم تا كل واحد كبير مش كل واحد دار خيمته وبقيت غير انا والله. اش كديروا قبل ما توجدوا الحصيره؟ تجلسوا في الدار اما تبيعي واحد فروج اما تخدمي عند واحد شي بحيره يخلص لك النهار ولا جوج وتدي القدر ديالك. هذا الشيء اللي كاين تنمشيو على قدرنا.
يعني دابا في الشهر واحد يلا تتبيعوا يلا واحد الحصيره. يا واحد الحصيره الا ما قعدتيش. واش تيتباعوا هاد الحصير العام كامل ولا كاين شي اوقات كيتباعوا؟ تيتباع بحال الصيف مثلا. بحال هذا رمضان ما بعنا ما شرينا فيه. والو. ما كاينش. علاش؟ ما جاش الجمال ما كاينش. هاي حطتها تعيات وجمعتها ردت على الدار. نتوما بعتوه؟ انت شتي شحال باش بعت 14 باش 14 عانفك منه. عرفك. ايوا واش غادي ندير نردو على ظهري ثاني ونبقى هكاك واش غادي ناكل. تيكون داك الشيء قليل دابا الناس يلاه تيخدموا شي تيحصد دابا شي تيدرس شي ملي كيساليو الناس هادشي غير حينا معهم راح يمشي عامين شي عام هذا وما كان هادشي تنسى. بدينا هما كيطالبوا لنا الطلب وحنا كنعاونوا الناس كنعطيوهم الدوم تنقول لهم خدموا ها باش غادي نعطيوكم ها باش ميتو ولاو يخدموا. مرة كان هادشي في الاول كان في الاول خدام مزيان وعقب عيا وعقبنا ثاني درنا معاهم البرنامج قلنا لهم خدموا راه الناس يطلبونا هادشي خدموا يا ولاو الناس دابا تيخدموا. قال لك فيها الدواء الصحة هي خير من الميكا. هادشي اللي كيعاودوا هذوك اللي كنتعاملوا معاهم قال لك هادشي دابا راك وكيبغيو الحصيرات تكون بيضاء ما فيها لا خيط لا والو تكون بيضاء سامبل طبيعيه حيد الحوايج نعس عليه هكا. ظروف قاسية وقساة يتسببون في هزالة الربح وكساد البضاعة. إن هذه الأنشطة الفردية غير المنضوية تحت أي تنظيم جمعوي أو تعاوني تبقى محرومة من أي سند، محكومة بالعناء والعجز عن تحقيق الإنتاجية والمردودية اللازمة. إنها أنشطة تعاني صعوبات تحول دون مساهمتها الكاملة في التنمية الفردية لمزاوليها وفي التنمية الاقتصادية والاجتماعية لساكنة هذا المجال. وتتعدد نماذج القوى الحية المبادرة بهذا المجال البختي رغم ضعف مستواها التعليمي وتواضع إمكانياتها المادية. لرصد تجربة مغايرة في طريقة التدبير بهذه المنطقة التي راكمت مهارات ترجمها حرفيها إلى منتجات غدت تراثاً محلياً متميزاً، انتقلنا إلى أحد أحياء زاوية الشيخ للوقوف على واقع حرفة النسيج التقليدي الأكثر ممارسة داخل جماعة أم البخت. من بعيد وبين دروب حي تفاسورين بزاوية الشيخ تتناهى إلى أسماعنا أصوات دواسات المناسج الآلية وحركات الأمشاط والمشابك. داخل ورشتها بالطابق الأرضي تكافح فاطمة بوسادر برفقة أمها الصماء البكماء وابنتيها الجامعيتين بحماسة من يبحث عن الخلاص في أفضل ما بين يديه. تصل الليل بالنهار بالهمة الكافية لإتمام طلبات الزبائن وكسب إخلاصهم على المدى البعيد. كنين بدا زكوار 2011 وليلي وادي غرمين ويا عند اللي سكنة سيزدار يغرمين واد وسيغد غير ساعة قهلا ركرا أنا كركلا ثيوت من وغسني تشياض وارو الله يحسن العوان لأني خدمت السيمانة حما كتوتوش ركرا مش نداني كلو الكراج لحقني هنا المديرية أنا غير خصاوي تكلو من الكراج المجازة تيجي خاطر المجازات غير غير نغلا أنت في 70,000 80,000 90,000 100,000 كل قنصان معناه قاقت مش سرع 100,000 يزدان في زمانة تيدرين زقوز الطاهر لأنه اللي تكسنا الطاهر راح نخدم نفوس نخدم نفوس طول. داخل هذه الورشة التي تسهر عليها السيدة فاطمة
يتم تمرير أسرار ومهارات هذه الحرفة التقليدية للشابتين المتعلمتين العاطلتين عن العمل. إنها تتولى الإشراف على تكوينهما هي ووالدتها، فغادة سندها الداعم بقوة لترجمة حلمها الطموح إلى إرساء دعائم مشروع تراثي يربط علاقة متينة مع ذاكرة منطقتها وما تتضمنه من محتوى ثقافي وتراثي. بالنسبة للمستوى ديالنا الجامعي ما عنده يعني حتى شي علاقة بهذا الواقع اللي حنا عايشينه. يعني بما أن الوالدة ديالنا لقينا على الحرفة، صح حنا جينا كنخدموا الحرفة. أول حاجة كنعاون الوالدة ديالي، ودابا حيت ما لقيتش اصلا ما ندير اصلا سوق الشغل ما فيه والو. يعني كاع دوك السيفيات اللي دفعتو بالنسبه للمستوى ديالي وداكشي دفعت ما كاين، يعني ما كاين لا خدمه لا والو. بمعنى نعاون الوالده ديالي حيت هاد الخدمه هي باش قراتنا. ايوا حيت الوالده ما كاينش اللي كيعاونها، خصوصا ان سميت الحرفه ما عندهاش شي مستوى نيت اللي كاينين الناس اللي عاطينا قيمه. حيت انا كنت كنعرض للوالده السلعه ديالها، مشيت للرباط جديده كازا، مشيت شحال من بلاصه مشيت ليها، درت معارض. الوالده كان هنايا في زاويه الشيخ، كان في تادله بني ملال، كنمشي كنعرض السلعه. كاينين الناس كيقلبوا السلعه كيقولوا ما شاء الله، وكاينين الناس كيستهزئوا كيقول هذا الشيء. ملي كتقول لهم مثلا هذا الثمن ديال هذه الحاجه كيقول لك هذا الشيء بهذا الثمن. هما ما شايفينش التماره اللي ضربات عليها ولا الخيط ولا الصوفه ولا منين جا داكشي كامل. كيقول لك هذا الشيء نشري بهذا الثمن. كاين اللي كتسمعها لك وكاين اللي كتسمعها. لم تستسلم هذه الأسرة المتمسكة لإكراهات جائحة كورونا التي أجبرت عضوات التعاونية الأخريات على البقاء في منازلهن دون عمل. هذا الطارئ المستجد نزل على حين غرة لينضاف إلى قائمة متاعبهن، وهن يحاولن النهوض بقطاع النسيج التقليدي بمنطقتهن عبر إنشاء هذه التعاونية قبل عقد من الزمن. مشاكل غير تيرين هو وين تسويق وغنتفهم انا كنسوق المنتوج. مشاكل تيرين وصل غير تيرين المعارض، ماشي لا شال المعرض لا قرغ البعد لا غير تيرين المصاريف. ما دامش لا شال المعرض الوزاره ولا تكلفنا مع ناس كورشي. يعني حلفادو غير سيت الدوغاس وين اليوفين معنا من غلا سكايديس غاسه وين لا نادي تعيش الاسره وين لا نادي عاوني خفنس لا نادي سقلاله ونس غاس ميدن نغلو لي والو هناك تدون غير الحلفايه. ولكن الحمد لله نحمد ربي سر الحلفايه ديال الحلفايه نحمد ربي. انا كل قراغ تاد الوالده نوايا تصربايا الحمد لله. سعيش غير سيخفين وسعيش غير فراخينو، اللهم لك الحمد. خذني انا الحلال انت تاع واخا شان شويه دروس، ولكن ديك البركه. عرفتي كاينين الناس كنت كنبيع الحصاير كيقولوا لك اش هاد الثمن دايره ليهم، راهم يستحقوا اكثر من هكا. كنقول لهم ها يا ربي غير يشريو هاد الثمن اللي عطيت اللي دايره لهم، يا ربي غير يتباعوا. لقد أنشأت السيدة فاطمة وزميلاتها هذه الورشة بعصامية وبمجهودهن الخاص، وجهزنها بالوسائل والأدوات الضرورية التقليدية الكفيلة بقدرتها على الإنتاج والاستمرارية. كاينين افكار، ولكن شكون اللي غادي يعاون؟ كل شي واحد غير يقول لك من غدوز ولا من غدوز، غادي حنا غادي نوقفوا وغادي نعاونوا، حيت حنا هادشي خاصو يستمر، ماشي خاصو يوقف هنايا. علاش حنا دابا كنخدموا وكنعاونوا الوالده وكذا باش هادشي يبقى الاجيال الاخرى. شي حاجه زوينه. راه كاين شي مرات كتشوف شي واحد كيشوف غير واحد التصويره ديال واحد المنتوج في الانستغرام تيقول واه هادشي زوين، شكون اللي خدموا شكون كذا. ولكن حنا ما كاينش كيفاش غادي دير باش انك توصل ولا وتنشر داكشي على عبر شي مجموعه كبيره وكذا. خاصك بعدا تلقى دوك المجموعات اللي غيعاونوك وينشروا لك دوك التصاور ديالك باش انك تشهر. بحال حنا خاصنا بعدا المواد الاوليه بعدا عاد باش نزيد نشوفوا نكملوا المشروع. وما كاينش ما كنتمناو ان شاء الله يكون خير مستقبلا. حقا إن المبادرين الشجعان وإن قلوا فلمثلهم ترفع القبعات. هم دوما قلائل، لكنهم بإقدامهم نواة كل نماء وطاقة كل رقي في جميع الأرجاء.
السيدة إيطو وعمو نموذج مثالي آخر من حملة هم التنمية بمجالاتهم، لكن برؤية أكثر قوة وطموحاً وبعداً للنظر بهذا المجال البختي الفسيح. السلام عليكم. التقيناها وهي في طريقها إلى سوق القبيلة ككل يوم أربعاء صباحاً لتتزود بموادها الخام بشكل رسمي مثلما تتزود بها لغاية تضامنية من دواوير شتى بهذا المجال. تتوجه صوب ضالتها نحو رواق الحبوب، تصل إلى حيث البضاعة، تتحرى أجودها، تساوم وتشتري. في رأيها المواطنة إسهام في رقي البلد، وهي شعور بالمسؤولية يتبلور في إنجازات حية لا تعرف التسويف. ومن القول إلى العمل جسدت قناعاتها في هيئة تعاونية إنمائية مرتبطة بهاجس حفظ الهوية والذاكرة في سبيل الإسهام في ازدهار منطقتها والبلد برمته. السلام عليكم. كيف لاباس؟ كي دايره بخير؟ صحه لاباس؟ الحمد لله بارك الله فيك. هنا دي تعاونية يمنع الانتاج المواد الطبيعيه. التعاونيه ديالنا بديناها في 2015، ولكن سابقا انا كنت مدربه في التعاون الوطني تقريبا من عام 81 وانا مدربه. كنت كنعلم الصناعه التقليديه، علمنا البنات، علمنا اجيال جاوا مواتهم، علمنا بناتهم وكل شيء. ولكن من بعد كنشوف المعاناه ديال المراه القرويه. اذا المراه عندها ما تعطي خص غير اللي يشد بيديها. المهم انا الحمد لله عندي داك المنطقه ديال التعاون الوطني، بديت بها هاد التعاونيه. بديت في الاول ب7 العيالات، لقيت العيالات باغيين يخدموا خص غير اللي يشد بيديهم. الحمد لله بقينا كنزيدوا تكبرنا التعاونيه. دابا تقريبا عندي 20 مراه هنا رسميه بأوراقها، وعندي 15 مراه مستفيده. هذوك 15 كاين عندنا في الشلوح كيطيبوا لنا الزميطه بالعواد، عاد كنجيبوها للتعاونيه باش نديروا لها الاقامه ديال السنه. وحنا كنخدموا كاملين عيب المنتوجات الطبيعيين ديال بلادنا، ما كنديروا حتى شي مواد حافظه. عندنا منتوجات مختلفه بزاف. عندنا الكسكسو تقريبا 12 شكل ديال الكسكسو اللي عندنا. هذا الكسكسو اللي كيدار اليوم هذا كنسميوه السباعي، فيه اللوز، فيه الباديانه، فيه القرفه، فيه الخرطه، الشعير، القمح، يعني علم هذاك ادكو اللي كنقولوا له الشقاليه. وهذا هو الكسكسو اللي عندنا اليوم. كاين عندنا سكسو بالخروب، كاين بالنبك، كاين بجميع المنتوجات الطبيعيين، يعني ما كندخلوش شي مواد حافظه. هذاك ديك الزميطه اللي بالعواد وكندخلوا فيها النافع بلدي، اللوز، الجنجلان، كل شيء، زائد الكونفيتير تا هو كاع بالفواكه اللي كيكونوا عندنا في المنطقه ديالنا. كلشي ديال المنطقه. والبيع كيفاش كديروا في البيع؟ البيع شاركنا في المعارض كاع ديال المغرب الحمد لله، المعارض الوطنيه كاملين، المعرض الدولي ديال مكناس شاركنا فيه 5 المرات. عندنا الشهاده ديال لونسا، درنا شراكه مع واحد الجمعيه في فرنسا، كنصدروا لفرنسا. انا مشيت لفرنسا 3 المرات، مشيت للامارات، شاركت في مهرجان ديال الشيخ زايد اللي في ابو ظبي، تقريبا جلست شهرين تما، وشرف لينا باش نشاركوا مع $45 ماشي سهله. جلست شهرين تما. درنا سميتو لو سي بي تا هما صيفطونا لايثيوبيا، صيفط البنات مشاو داروا لي التكريم في معهد الثقافه الامازيغيه في الرباط، داروا لي التكريم في وزاره الصناعه التقليديه. عاونتنا المبادره الوطنيه، عاونتنا الفلاحه، استشاره الفلاحيه، المهم عاونونا بالماتيريال الحمد لله. وانا كنفتخر بالمراه المغربيه والخصوص ديال زاويه الشيخ بالله عندها ما تعطي، والحمد لله هما دابا. وكانت المراه ما كتصور حتى 10 دراهم، دابا ولات تجيبها عمر، ولات معاونه الراجل. واخا الرجال في الاول ما تقبلوش هذا الشيء، ولكن ملي ولات المراه كتفتخر براسها وكتخدم خدمه بدراعها وتفتخر براسها، ولا يجيبها عامر، ولات كتشري اللي بغات، ولات كتايات، يعني راها مسانده الراجل، راه معاونه. انا راه ما كنمشي لداري حتى الوحده ديالي، ولكن انا كنشكر راجلي تا هو اللي ساعدني، حيت لقى المعقول وباغيه باش نساعد هاد العيالات
ما كيقول لي والو، ماشي ساهل. الا حنا غاديين في طريق الخير ماشي، وما كنبخلت على شي حاجه فين ما كان شي معرض نمشي والو نمشي حتى في الفيكون. هذا هو السكسو اللي يطلع، هذا اللي غادي يطلع الفور. السيدة إط عنوان كذلك يندرج تحته هم الوقوف إلى جانب نسوة القبيلة ورفاه كل القبيلة في طريق الخير. بمثابرتها اكتسبت تجارب كبيرة في ميدان العمل الجمعوي المنتج. قامت بسفريات هادفة في الداخل والخارج مدفوعة بهاجس إعادة الاعتبار للموروث الثقافي المحلي وإعادة الروح إلى قطاع الصناعات التقليدية اليدوية الأصيلة. هنا ملي كيفور كنجيبوه لهنا تغردينها راسك شنو. شنو كيعني لكم السكسو مثلا؟ الكسكسو هو كل شيء. الكسكسو هو التراث ديالنا، هو ديال جدودنا وديال والدينا. الكسكسو كما كنقولوا من البدايه حتى النهايه. حنا ملي كيتزاد الولد عندنا كنديروا ليه الاسبوع بالكسكسو، نهار كنختنوه كنديروا ليه الكسكسو، كيتزوج كيدير الكسكسو، النهار حتى تيتقضى العمر كيموت كنديروا صدقه بالكسكسو. يعني الكسكسو هو كل شيء. كتلاقى حتى مع شي واحد قريب يدير العرس كتقولي انت غدير لنا شي كسكسو. يعني الكسكسو هو كل شيء، هو الاصل ديال التراث ديالنا ديال المغرب، والمغرب معروف بالكسكسو. ولكن الكسكسو دابا الحمد لله ملي رجعناه للتراث ديالنا ولا كيتخدم بمواد طبيعيين، ما مدخلينش فيه، مدخلين غير المنتوجات اللي عندنا في المنطقه ديالنا. ودابا حنا درنا ليه هذا البيت ديال الغربال، حيت الا ما عندكش السيشوار ديال باش تيبس كدير هذا الغربال كتشرطوا عليك لونصا، كدير هذا البيت ديال الغربال ملي من بعد ملي كيفور كتجيبوا لهنا كتنشروا، كتسد عليه هذا البيت ديال الغربال، ما كيدخل ليه لا دبان لا شي حشره لا حتى حاجه، يعني كيبقى في الهواء حتى تيبس. ملي كيبس هنا كيعاود يتغربل ثاني، نغربلوه عاد ندوزوه لومبالاج. دابا باقي لينا مرحله ديال لومبالاج. كيفاش كتحيدوا فيه النفس؟ باش كنحيدوا النفس دابا حنا كنديروا ليها هكا باش نبغيو نخيطوا كنطويوها هكا باش ما تبقاش فيها النفس، كنديروا ليها هكا صافي. نقدر ندير 2 مرات ولا 3. ها هي ما فيهاش نفس. دابا هذه واخا تبقى حتى 2 عام ولا 3 سنين ما يوقع لها حتى حاجه. عاد حيدنا من النفس وخلصوا هاد التيكيته باش نديروا لها ثاني التيكيته. هنا هذه التيكيته ديالها. داخل ورشتها تنتج إط ورفيقاتها منتجات صحية طبيعية متنوعة من أسلوب لمساتها الإبداعية المستوحاة من صميم تراثها البختي الأصيل. إنه فن من فنون التخطيط والاستثمار بذكاء. غير خوي ما تخافش. آمال عريضة وغايات بعيدة وقول وعمل جاد منتج. هذا دابا الزعتر، ها هو الغسول. منتجاتها التراثية طبيعية صحية وأصيلة من مواد غذائية طبيعية وزيوت الأعشاب الطبية من خيرات المنطقة. ولا زالت أمانيها تكبر وتكبر لتتجاوز حدود الإنتاجات المحلية والوطنية إلى منتجات للتصدير خارج البلاد. اش كتمناو في المستقبل الجمعية على نتمناو التعاونيه ديالنا ان شاء الله تزيد تكبر، وحنا دابا كنخدموا على واحد الشهاده اخرى ديال الاكسبور ان شاء الله باش نبقاو نصدروا المنتوج ديالنا لبرا. وكنتمناو ان شاء الله التعاونيه ديالنا كما قلت لك تكبر ويزيدوا حتى العيارات اخرين يخدموا، وتولي المراه ديال زاويه الشيخ عندها واحد القيمه. كنتمناو ان شاء الله نوصلوهم الفوق الا وصلنا الله، وتنطلبوا من المسؤولين باش يزيدوا يعاونوا المراه. باش انا كنطلب من العيالات يديروا تعاونيات، وحتى المسؤولين يتعاونوا معاهم ويكون شويه الدعم. ودابا الحمد لله المبادره الوطنيه راها كتدعم كتعاون بحق الشباب، ونتمنوا حتى حنا التعاونيه ديالنا تزيد تكبر ان شاء الله باذن الله. هذه هي المرحله الاخرى ان شاء الله. انت هذا هو الراس الاول كنقولوا التقطيره الاولى، هذه التقطيره الثانيه. يعني دابا هذا كنخرجوا منه 2 قراعي حيت هذا مجهد بزاف.
يعني كنخلطوا هذا مع هذا باش يلا يقدر الواحد يشربه. اما الا درنا بوحدو ما يمكنش. قاصح بزاف. بسم الله. زوين حار بعدا راه زوين المصار زوين كلشي طبيعي زعما. مبادرة السيدة إيطو صورة من صور التفاعل الإيجابي بين الإنسان الفاعل ومجاله، من منطلق إدراك الدور الذي يمكن أن يلعبه الموروث الاجتماعي والثقافي المحلي والثقافة المشتركة في التنمية داخل إطار اقتصاديات الثقافة الداعمة للتنمية الاجتماعية والوطنية، وهو نهج في التفهم والاستيعاب أبداً لا يخيب. خصوصية التركيبة البشرية التي شكلت النسيج القبلي لاتحادية أم البخت التي توافدت على مجالها هجرات من جهات مختلفة من الصحراء والمرتفعات الأطلسية ومن القبائل العربية المجاورة، جعلت من هذه المنطقة ملتقى ثقافات وتجارب اتسمت بالتنوع الثقافي وبالغنى في باب الحرف والصناعات التقليدية التراثية. من هذه الحرف صناعة الخزف والحدادة والخرازة، وصناعة القصب والنسيج التقليدي، وصناعة الفحم، وغيرها من الأنشطة التقليدية المتوارثة. تتمركز هذه الحرف في الأحياء القديمة بمركز زاوية الشيخ، بينما تعيش حرف أخرى على إيقاع آخر خارجه. فوق هضبة تعلو وادي أباشا بالجهة الشمالية الشرقية غير بعيد عن نهر أم الربيع وعن الطريق الرئيسية، يقع مركز تيبيهيت التاريخي الذي لم يلتفت إلى عراقته ومؤهلاته وأهميته الاستراتيجية التنموية بعد. مركز مراقبة قديم لحراسة القوافل من النهب، وقع اختيار الفرنسيين عليه فبنوا به مقراً خاصاً مستغلين انفتاح موقعه على الواجهة الجنوبية، حيث المرتفعات التي كانت هدفاً لتوسيع قواته المحتلة، ومنه مهدوا طريقاً وصلوا عبرها إلى جوار الناوور وأغبالة. مارين عبر هذا الغور المغروس أشجار زيتون بحثاً عن بعض ذرى هذه الجبال، انتابتنا الحيرة من هدير محرك بعثنا على محاولة استبانة ماهيته والانتهاء إلى مصدره. على قارعة الطريق بمنطقة بوسليمان انتهينا إلى ورشة في الفضاء الطلق من تدبير السيد صالح القرني بالنيابة عن منتجي الفحم بالمنطقة. السلام عليكم. والله عاون. بخير سيدي. سيدي لاباس بخير. هنا يحرق السيد صالح جذوع أغراس الزيتون الميؤوس من عطائه ليحولها فحماً يزداد أو يقل الطلب عليه محلياً ووطنياً حسب المواسم. ودابا هذه يلاه بديتيها ياك؟ هذه دابا عاد بديتها، باقي غادي ندير هذاك الترقيق راه. دابا الدخل شنو درتي الدخل؟ درت العواد نيت، هذوك الرقاق راهم عاد درت فوقهم الكبار هذو. هذه دابا صافي سالا، دابا خاصها طيب، من طيب نجبدوها. يلا نمشيو نشوفوا واش بعضينات راهم متربين مريكلين، خاصهم العافيه. هذه الفصه هذه الفصه واه، هذه دابا الفصه هذه دابا هاد التراب باش نتربوها. ها هو التراب جيت. ها التراب ها هي دابا هذه متربه، هي بحال دابا هذيك وحطيتوها. اجل هذه دابا متربه. ها البلاصه ديال تشعل دابا، هذه دابا تنحيدوا التراب. كاين دابا سمو تنحيدوا التراب، غادي تشوف وتشعلوا العافيه هذاك. تنشعلوا العافيه في الارض وتنديروه هنا الوسط ديالها. الوسط تاعها الوسط هنا فين تنحيو العافيه. ملي توصل العواد صافي تما هي.
دابا كاين الغار هابط لتحت. درتو نتوما الغار لتحت. ها هو شتيه خاوي كاع. هو كاين فيه دابا 5 متر 4 متر 3 متر باش غرق. شاد على الارض. ديريكت شاد على الارض تدلح فيه دابا العافيه وتدير هذاك الخشلاع هذاك راه كديريه تسبق العافيه ودير الخشلاع وتتعمرها وتسدها عاوتاني ودير هذاك الخشلاع ودير التراب عاوتاني العشيه عاوتاني تعاودها المهم 2 مرات في النهار 3 ايام ولا 4 ايام عاد تشد فيها العافيه. هذا الحرق ليس اجتثاثاً عشوائياً، إنه حرق يتبعه على الفور غرس جديد قادر بفتوته على إثمار أكثر إنتاجية وإسهاماً من هذا الفدان في إنتاج زيوت طبيعية يزداد عليها الطلب سنة بعد أخرى. مجال معطاء بلا مراء، ونشيطون يبلون البلاء الحسن من أجل استثمار مؤهلات هذا المجال بسخاء. لكن مشكلة تنشيط الرواج التجاري والرفع من مبيعات الحرفيين والاهتمام بأوضاع هؤلاء الحرفيين أنفسهم لا زال مطروحاً. دابا هاد الخدمة هادي شحال ديال التمارة؟ التمارة فيها تمارة بزاف والثمن ما كاينش. شحال كيساوي هاد الفخر دابا؟ واش هاد الفخر دابا هادشي دابا تيبيعو دابا ما كاينش اللي يعطيهم حتى 3 درهم ما كاينش. الكيلو؟ ايوا. شحال دابا هاد الكوشه هادي شحال تعطيك الكيلو؟ هادي دابا تعطيك مثلا 12 قنطار ولا 15 هذا جيد. وشحال تتباع؟ تمارة العذاب الكحل كاين شكون اللي واكل الدق الخدام. الخدام هو اللي واكل في السوق دابا الناس بشحال باش كيشريو؟ دابا ما كاينش اللي بغاه كاع دابا من العام الاول هنا من كورونا هذيك القضيه. والكورونا راه كان داير حتى 9 ريال ما لقاوش الناس. بقات شي 10 ايام من العيد ولا كاك ما لقاوش الناس حتى 5 درهم ما لقاوش. الناس كيستعملوا هنا العيد دابا العيد الكبير راه ايوا ودابا راه بحال دابا راه خاصو يدير هذا الثمن هذا اللي كنقول دابا. وشنو كتمنى ان شاء الله في هذه الحرفه اللي كدير انت واش كتمنى؟ واش تنتمنى راه 43 سنه وانا كابر فيها ما كاينه حتى لعبه لا التريت لا حتى حاجه الوالد قبل مني ما كاينه حتى حاجه. 43 سنه في حياتي انا دابا هنا اللي تزيدني في الخدمه هو اللي كنتي صغير وانت من صغير ما قريت ما حتى لعبه ما كاينه حتى حاجه ما كاينه هنا كنخدم مع بنادم حتى عيال الله يعاون طاغي لا ما خدمتيش الصباح ما يلقاو ولادك ما ياكلوا. عندك الوليدات؟ عندي 3. الله يصلح. 3 تيقراو هما بعدا؟ تيقراو الساعه الحمد لله. المهم انت بعدا كدير هو حنا كنكافحوا عليهم واش غنديروا تيقسم الله. داكشي اللي كاين. سيدي ربي داكشي اللي كاين. الله يرحمنا. واللي في هذه الحرفه هذه دابا اللي ما نفعوش ولادو يمشي للجامع ديريكت يطلب. نيجا ما كاينش اللعب ما كاينش اللعب مناش هذاك الشيء تيصور ما كافيش باش يوفر زعما باش يوفر زعما الكبرو ما كافيش. ترى أهو حسن التدبير ما ينقص مزاولة هذه الحرف الجديرة بالاهتمام؟ أم إن ما يشاهد هنا مجرد وهم حقيقة يخفي واقعاً آخر لا نعلمه؟ أم إن ما نراه هنا بالفعل دخان متصاعد تحته حر ونار؟ كسائر البلاد ظهرت بهذا المجال البختي حياة معاصرة قامت فوق أنقاض الماضي وعلى حساب ما عاف عنه الزمان من معالم الأجداد. بيد أن فئة من ساكنته النشيطة التجأت إلى تراثها وإلى كل ما يتصل بماضيها ضداً على هذا التيار الحداثي الجارف، إما نتيجة للنمو الديمغرافي وما نتج عنه من ضغط هائل على المصانع الجديدة النائية التي أصبحت عاجزة عن استيعاب القوى البختية العاملة المتزايدة، وإما نتيجة لانعدام التكوين المواكب لهذه الآلات الحديثة وتدبير شأن ميدان تقني بعيد عن واقعها الريفي النشأة والنمط. ولم يكن أمامها سوى العودة إلى قراها وأحيائها العتيقة وإلى حرفها التقليدية الموروثة وإلى خاماتها ومصادر عيشها الأولى وإلى أدواتها البدائية البسيطة يصنع منها حرفيها تحفاً جميلة هي أغلى ما عندهم. الكهوف المتناثرة بشتى جهات المجال البختي أبرز المعالم التي تجاوزها الزمان مع انتهاء أدوارها، خاصة بمركز حاضرة زاوية الشيخ، لكن الحياة استطاعت أن تتسلل إلى بعضها.
الشيخ معروفه بالمعنصرات التقليديين اللي هما كيتواجدوا في وسط الكهوف، رغم هذه البنايات دابا العصريه، انما راه باقي دابا بعض المعنصرات اللي هما قدام غنشوفوا منهم نموذج عند هذا السيد هذا. بحي تدوت القديم بمركز زاوية الشيخ كهف تحت منزل من بين كهوف عديدة أخرى جاثمت عليها عوادي الزمن وتجاوزتها قوافله فطواها النسيان. لكن السيد محمد مومني استطاع أن يواصل نيابة عن والده منحها فرصة أخرى في حياة جديدة باستغلالها في إنتاج الزيوت الوافرة بمنطقته. شي خلاو جدودنا هذا الشيء ما قدرناش نغيروه. حافظين تاع التقاليد. حافظنا على التقاليد وحافظنا على ما قدرناش نغيروا هذا الشيء. كيبان لي بحال شي كهف هذا ياك؟ هذا كهف كبير، ولكن ملي بنيناه فرقناه بهذاك الحيط. زدتوا ليه الحيط؟ زدنا الحيط باش يكاليه، وكاين الغيران ديالو هنايا. كاين شي غير اخرين؟ كاين غير اخرين هنا. وهذا الشيء سي محمد هو انت زدتيه ولقيتيه ولا؟ لا لقيت الوالدين، كان عند الوالدين وجدودي هما اللي كان عندهم. وفي الاول وصف لينا في الاول كيفاش كان قبل ما تزيد هذه البنايات العصريه اللي كان. قبل ما يكونوا هذه البنايات كان الباب في الدروج وخارج لبرا ديريكت. برا نيشان ديريكت. وملي كتدخل كتلقاه كله كهف. كتلقاه كله كهف. كله كهف ومعصرات تقليديه ديك الطاوده، ديك العود الكبير ديال العود. وكاين شي اثر باقي ديال داك العود؟ ها هو كاين هذا اثر، هذا ما بغيتش نحيدو. هذا وعلاش كيديروا هاد المعصرات في الداخل ديال الكهوف؟ علاش زعما ما يديروش؟ كيديروا هذا المعاصر قال لك سيدي فعلا نيت في وقت الصيف بارد الكاف، وفي وقت البرد سخون تيسخن الزيت بلا ما تحتاج العافيه باش تتلاقى ولا شي حاجه، لان ما كتجمد. هذاك الشيء الزيتون خصو يسخن، تيقولوا الاولين خصو يسخن وعادي تطحن. وتا الزيت ديالها، الزيت ديال الكاف الجوده مزيانه ما كتخسرش. الموسم موسم صيف، وهذه المعصرة في إجازة إلى حين. فكرة عبقرية حولت هذا التجويف الميؤوس منه إلى ورشة أنعشت الكهف وأسهمت في اقتصاديات مجاله بسخاء. غير بعيد عن الكهف المعصرة بحي أحمد الحنصالي نفسه حرفة تراثية أخرى تصارع سهام العصرنة ووحش الآلة إلى جانب حرف يدوية عديدة يتهددها الإهمال وقلة الإقبال. السلام عليكم. من داخل كهف آخر يزاول السيد عبد الكريم السعودي بحماس حرفة صناعة الفخار الضاربة في عمق التاريخ. انت بوحدك اللي باقي كدير هاد الحرفه هنا؟ واه انا بوحدي بوحدي، وكاين ما الدري اخر تيخدم في المحل، هو اللي باقي خدام انا وياه. انتم اللي بقيتين محافظين على هاد محتفظين بهاد الصناعه، محافظين عليها في هاد المنزل. عندي المعلمين خدامين معايا واللي بقينا في هاد. لقد وظف هذا الحرفي بدوره هذا الغار العريق في مزاولة حرفة صناعة الخزف الطيني الأصيل المعروف هنا بتقدرت. قوة عزيمة هذا الصانع الغيور على هذا النشاط التراثي جعل هذه الورشة المتميزة تنتعش لتواصل بث الأنفاس في هذه الحرفة التي يبتكر من خلالها أواني فخارية وظيفية وأخرى للزينة من قبيل التحف التي تجذب السائحين. كانت باغيه توقف واحد الوقت، كان هادشي بحال رجع للور، والحمد لله على حسب التلوث وسميتو كان تنديروا الدخان تنهلكوا الناس تيشكيو سميتو. الفران شي بحال لا الفران دعمتنا به الدوله الوزاره. اقول الفران القديم هو اللي كيدير الدخان. الفران القديم هذا لا، هذا ديال الغاز ما مزيان.
مزيان في الكاليتي ديالو بالنسبه للسلعه كيعطيك الجوده مزيانه. والحمد لله الوقت مزيان، دايمين بخير وعلى خير. خلال مقامنا بهذه الربوع البختية وقفنا على بعض ما راكمه هذا العمق الأطلسي المعطاء من تجارب ومهارات جسدها نشطاؤه من خلال مزاولة حرف وصناعات تراثية لصيقة بهويتهم الثقافية وخصوصيتهم الاجتماعية، وهي اليوم تعاني في ظل معضلة الفوارق المجالية من متاعب عديدة تحول دون تحقيقها للتنمية المستدامة اللازمة. فماذا لو تم العمل على احتضان هذه الحرف ودعم مزاوليها من خلال ورشات عصرية معززة بفضاءات ومعاهد للعرض والتكوين؟ ماذا لو حصل تحفيز هذه القوى النشطة للإقبال على مزيد من المبادرات الابتكارية والمشاريع الاقتصادية التي ستعضد الأمن الاجتماعي بمجالها وخارجه؟